السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما شفتوا معنا هذا الفيديو هذا يعني ديال مدينة مكناس، يعني كما شفتوا في الاول كيفاش كان الخدمة ديالو وتبعنا معكم مرحلة مرحله، يعني راه عارفكم يعني متبعين هذا الفيديو هذا ديال هذا الحمام، يعني كيفاش كان في الاول، شنو المشاكل اللي كانت فيه، ومن بعد خدمناه بالروتيب. يعني الناس اللي كيسولوني على الروتيب واش خدام ولا ما خدامش، يعني الحمام الحمد لله حنا راه درناه دابا يعني سخن وجربناه، درنا les tests. يعني الحمام دابا في الاول درت واحد الفيديو في الاول قبل يعني واحد شوية باش كنت خدام، بان راه ما قدرتش نبقى فيه لدرجة ان حوايج اللي كان مسردو يعني راه كلي سردت. الحمام الحمد لله كما كتشوفوا دابا تعاود ال design ديالو. يعني هذا الحمام هذا راه كان déjà انه كان مجلج، يعني راه كان مجلج وكان دايز بالنحاس، ولكن كانوا فيه les fuites وكانوا فيه المشاكل، وعاود يعني تعاود كامل. يعني درنا له البلاستيك ديالو كامل، غلفناه، طلعناه على متر وستين. الى غنخلي لك ان شاء الله غادي نخلي لكم الروابط ديالو في هذا الفيديو هذا باش تولوا تدخلوا ليهم وتشوفوا الفيديو كيفاش من الاول حتى للاخر. الدار بجليج ابيض، يعني اللون الابيض تفتح الحمام وتيبينو الحمام تيبان كبير وما تيبانش مغموق. يعني ديما اللوان ديال الجليج ديما دايرهم يكونوا مفتوحين، ما يكونوش غامقين. جليج الارض تخدم ب compacto ديال متر وعشرين على متر وعشرين، حتى هو جا زوين في الذوق ديالو، لوين تيبان مبهج. وفي ال plafond تجلج يعني بالابيض حتى هو كبير. يعني واخا الجليج هذا شوية صعيب في التركاب، يعني الدراري راه محانهم بزاف، يعني صعيب باش تلقى شي واحد يخدم لك هاد الخدمة. الحريفيين اللي خدموا هنا فهم حريفيه spécial اللي خدموا جليج هنا. صراحة الله يعني الحريفيه واعرين، يعني ال top ديال الخدمة. يعني صعيب باش شي واحد يعني plafond كان عواج وداك الشيء وباش دريساو واحد المشقة. انا حضرت ليهم في الخدمة ديالهم، يعني صعيب باش يدوروا لك هاد ال plafond بحال هكاك، وجليج كبير للسقوع راه ماشي ساهل. انا الروبينيات هنا درنا روبينيات service كانوا فيه في الاول ورديناهم كيف ما كانوا، عاودنا la station ديال PPR حتى عاودناها. هنا جوج روبينيات service، هنا تما ثاني جوج، هنا mélangeur. ال caniveau، ال caniveau هاد الطريقة هادي زوينة. كاين واحد ال caniveau ات اللي هما تيكونوا كيتجلجوا من الفوق، يعني كيتجلج كيولي يبان. شي دابا ال caniveau تتبان لك غير هاد الخط واللي تيبان رقيق، ال caniveau ما تيبانش. يعني حتى هادي فكرة هي زوينة. كاين بعض ال caniveau ات كتقلبهم وكيتجلجوا وما تيبانش، يعني كيولي يبان لك كلشي رخام، كلشي جليج او رخام، كدير الجليج او الرخام. يعني الحمد لله راه سخن. وحاجه وحده اللي بزاف الناس يعني تيسولون عليها وهي التيرموستا ديال ال commande. بحال هذا الحمام هذا يعني السيد ما كانش عنده، يعني كان عنده مشكل في الاول، يعني ملي كيسخن الحمام تيبقى يخرج لبرا ويعيط نطفيو ال chaudière نقصو من السخونيه. حنا حيدنا له هذا المشكل هذا، ها هو درنا له التيرموستا اللي معروفين بها الحمد لله، كنخدموا بها هنا. من هنا نطفيو ال chaudière، يعني هو داخل الحمام. هنا هاد البلاصة هادي salle repos، هنا بلاصة التبدال وهداك الشيء، الباب راه مسدود، الانسان يحل يخرج يدو ويطفي، يطفي la chaudière ديالو وصافي هو هي طفات. يعني الا جات السخونيه بزاف يطفي la chaudière ديالو، ما يخرجش حتى لبرا. يعني la chaudière كاينه عندنا في السطح، فهمتي، كاينه برا، ما يمكنناش نخرجوا حنا حتى لبرا وعاد باش نطفيو la chaudière. هذا مشكل عائق خايب، هذا الانسان يرد ليه البال، يخدم شي واحد يحاول يركز انها تخدم، بغا تخدم الخدمة ديال الترموستا ديالك وتكون الخدمة يعني مضبوطة. هذا هو يعني ال style ديال الحمام. الباب حتى هو ديما تنقول لاي واحد الباب يكون الومنيوم، ما ديروش عود. الباب ديال الحمام ديما يكون الومنيوم، لحقاش كاين هنا كاين الفابور وكاين هذا الشيء. وتكون تهوية l'aération هنا بهذه الطريقة هذه هي راه مزيانه. ضروري الحمام ديروا شي بطيب تخلي l'aération ملي كتنفس الحمام ضروري. دابا غنخليو الكلمة السي عبد الرحيم، يعني راه هو اللي كيصور فينا، الله يجزيه بخير، وكنشكروه على التعامل ديالو الحمد لله. ما احتاجش نبطو، ولكن ما عندنا ما نديرو، هذاك الشيء اللي كان غنقولو. هو عارف ما يبغيش هادشي، ولكن كنشكروه على حسن الضيافة وحسن المعاملة، الله يجزيه بخير. وكنشكر كاع ال clients اللي تعاملنا معاهم واللي باقي ما وصلناش له، يعني كيتسنى فينا. راه حنا ما عندنا ما نديرو، الغالب الله، راه حنا يعني كنخدموا بيدينا. مرحبا، تسناونا، راه حنا غنجيو عندكم. يعني انسان كل واحد يشد النوبة ديالو، احنا غادي نوصلوا. نخليو الكلمة السي عبد الرحيم، كيفاش كان في الاول الحمام السي عبد الرحيم؟ كيفاش السي عبد الهادي، اش غنقول لك؟ اول حاجة كنشكرك بزاف وما جيتي. الله يحفظك، الله يجزيك بخير. انا كنت شفت الفيديو ديالك ما كنعرف ما كتعرف. ايوا صراحه. ولكن الحمد لله راه من انت اللي دير. هذاك الشيء اللي كاين، الحمد لله كاع جميع ال clients. داكشي سميتو كيفاش؟ في الاول يسمح اللي كان خدم ليا. كان تمحن في الاول مسكين، لانه على ذكر بانه الحمام شحال من واحد تقول لي مثلا راه الخدمة هذيك راه ماشي بحال هذه، وتيقول لك راه تيسخن. يعني هو انت السي عبد الرحيم الحمام عندك كان كيسخن مده ديال 6 سنوات هذه وانت خدام به. بطبيعة الحال، وكان عندي الفوت. انا من النهار الاول فاش جيتي عندي راني عندي الفوت هنايا، راه كتنقص ليا من ناحية تنقص. الماء ديال السير. وملي حيدنا لقينا كارثة تحت، كاين الماء وكاين هذا الشيء. شنو نقول، نعاود نشكرك بزاف. الله يحفظك، مرحبا، الله يجزيك بخير. الكلمة جيتيني ما نكذبش عليك، ماشي تنقول حيت راني داير فيديو ماشي. لا لا. ولا شي ضرب نشوف قبل ما ندير هذا الفيديو. الله يجزيك بخير، الله يحفظك. الكلمة والحمد لله التعاون. التعاون، هادشي اللي كاين. كنشكرك بزاف من ناحية الثمن. الله يحفظك، الله يجزيك بخير. انا انتظرت منك صراحة تقول لي ثمن. لا لا، الحمد لله، شوف. انا طالع الثمن اللي قلتي. لا والله ما كنطمعوا في شي واحد. انا شوف كنتعامل مع اي واحد كنتعامل معاه، فهمتي؟ وصراحة يعني وبزاف الناس كنلقى هذا المشكل انه بزاف كتزيدوا الخدمة وفي الاخر ملي كتقول زيد كدير معاه ثمن طايح، وملي كتشوف يعني كتقول نزيدوا شوية ديال فهمتي؟ بالنسبة لي زدتي بزاف. انا فهمتي. ما كاين شي حوايج انت درتيهم. هذاك الشيء اللي كاين. شي حوايج زدتيهم انت من ما نويتش الصراحه. علاش؟ هذا الانسان اللي تيكون طيب تتعامل معاه مزيان، غير كاين بعض الناس اللي فهمتي تيستغلك في هذه الظرفية هذه، وحنا الحمد لله شي كيعوض شي، هذا هو اللي كاين. شوف، انا ما قلت حتى شي حاجه. الله يحفظك، الله. شتي شي خدامي اخرين غير الحمام ما عجبوكش، عرفتيهم ليا ما احتاجهمش. مشيتي تحديتي كنتي وركبتي ما عرفتش. شي هذاك الشيء اللي شكرا. الله يجزيك بخير، هذا هو اللي كاين. وشنو نقول لك، سير بهذا هذا هو اللي الطريقة كاين. ديال التعامل مع هذا هو اللي كاين، التصوير هذا الشيء اللي كاين. نتمنى الناس يشجعونا حتى هما، يعني هذا هو اللي كان، التشجيع راه هو كلشي. راه انسان انت الا شجعك الانسان كتعطي احسن، كتزيد انت كتزيد في ال niveau، فهمتيني؟ ولا فشلك الانسان راه ولكن هذا ماشي عائق، ولكن قد ما كان تشجيع قد ما تكون كتعطي هذا هو اللي كاين. كيفاش les normes ديالك تديرو. والو والو والو، ما يمكنش، لا ما يمكنش. انا واخا انسان كان شي واحد كيدي ليا كاع، ولكن راه ما خدمة هي الخدمه، هو اللي كاين. وكنشكر جميع الزبناء الطيبين اللي متبعينا. مرحبا، ما تنساوش تابوناو معنا في la chaîne ديالنا اللي هو الجديد، تابوناو معنا باش ديما يطلع لكم الجديد الفيديوهات وتشوفوهم. وعلى ذكر بانه غادي نقدروا نديرو واخا شوية ظلمه ظلامس، نديرو واحد الاطلاله على la chaudière ونشوفوا واحد détecteur de fuite de gaz حتى هو درناه، اللي هو بزاف الناس كيسولونا عليه، واخا غادي نشوفوه. كما كتشوف معنا يعني la chaudière، يعني بالنسبة لهنا هاد البلاصة هادي كما قلت لكم راها كتسخن، فهمتي؟ يعني هاد البلاصة هادي راها كتسخن دابا، يعني كدرناها مازال ملي غيدار ليها الباب وغادا تيزولا من هنايا. البلاصة ماشي بحال كانت في الاول، راه شفتوا الفيديو، يعني في الاول كانت واحد الكارثة بانه كان دار واحد résistance هنايا وشعلت العافيه، وراه المهم داكشي كامل كاين في الفيديو. دابا درنا ليه واحد détecteur de fuite، يعني هنا كتشم هاد l'appareil هادي، كتشم الريحة ديال الغاز، كتشم الريحة مباشرة كيقطع الغاز، ما يبقاش الغاز. يعني الا كان شي fuite هذا électrovanne تيقطع الغاز، يعني هذا كيتسمى la sécurité ديال الغاز هنايا. يعني هذه هي الخدمة ديال la chaudière ديالنا، يعني الخدمة ديال la chaudière ديالنا هي هذه، كلشي ب les normes ديالها، المسائل داكشي les techniques راه كلشي درناه. المهم نهاية الفيديو من مكناس، تحياتي لكم، stop ما تقطعش، تحياتي لكم، كنشكركم. واللي بغى شي حاجة يتواصل معنا في الواتساب. والسلام عليكم.